كتقرا في الباك، باينة تكون سمعتي بلي l'UM6P فتحت التسجيل، ولكن قبل ما تسجل فيها اجي تفهم بعدا. l'UM6P اولا جامعه محمد السادس متعددة التخصصات، هي من احسن الجامعات في المغرب اللي الا دخلتي فيها غتلقى راسك في موراكو. كيقريوك اساتذة عندهم des expériences à l'international ودكاترة كبار في المجالات ديالهم. سكن جامعي top اللي غادي يحسك بلي راك في اوتيل 5 étoiles. غير هو ما تنساش l'UM6P هي جامعه semi-publique كاينه في بن جرير وفي الرباط، واللي خاصك تخلص باش تقرا فيها، ولكن كيعطوك des bourses اللي كيوصلوا حتى ل 100%، داخله فيها الدراسة والسكن والماكله، حيت l'UM6P كتبقى جامعه ديال التلاميذ المتفوقين واللي الحالة المادية ديالهم صعيبة. باش تاخذ la bourse خصك تسجل، من بعد واحد دراسات الملف كيصيفطوا لك ايميل باش دوز concours، وعلى حساب ال résultat ديال ال concours كيعطيوك la bourse اللي كتناسبك. l'UM6P فيها بزاف ما يتقال عليها، غادي ندققوا معكم في الفيديوهات الجايين تخصصات، دراسه، la bourse، وحتى كيفاش كيشجعوك دير الشركة ديالك وانت باقي كتقرا. كتب UM6P في ال commentaire الا بغيتي نتكلفوا لك بالتسجيل ديالك في هذه الجامعة. والسلام عليكم.